الحبيبة ديالي مشات لي 180 كنت ديرها في الخردية، كنت نخلص غير الكريدي، ندير الدار غير بالكريدي، تنخدم غير عند الناس، غير تنصبر نهار نصبر نهار لا، وليداتي ضايعين وراجلي كان في السبيطار ما عندنا شيء ما فعلناش شيء، تنطلبوا الله من سيدنا يعاوننا ومن المحسنين يضعوا طريق غير داري وفين كلنا وليداتي، انا ما عندي حد لا والي لا تالي، عندنا الله وجلالة الملك الله يرحم الوالدين، تنطلبوا منكم غير تعاونونا. ضعت على ضعت قد الزنقة تعشى ليلة ما عنديش، تعشى ليلة ما عنديش بقدر الزنقة غير جينا ندير فينا الخير، قد الزنقة مليوعة على ولادي، قد الزنقة مليوعة كم ربي يا ربي يا ربي كل معانا انا ولادين ناس داري ضربت راسي وبقيت الزنقة، نطلب الله سيدنا يعاوننا، طلبي سيدنا يعاوننا شي حاجة والله ما عرفت، عيطت للناس لقيتها تحرقت، جات البومبية قاتني تحرقت، هزوني انا يلا بينا هزتني ما عرفتش شنو واقع لي لقيت داري هكايا، هادشي اللي كاين ما كانوا الجيران وما كانوا حتى شي حاجة، وأنا محروقة حبيبة أنا محروقة أنا محروقة أختي أنا محروقة أختي، راني غير في الزنقة مليوح أنا محروقة بشعري محروقة بشعري أختي إوا هادشي اللي كاين بغيت تعويط المحسنين اللي يعاونونا، هادشي اللي باغي يصلحوا لي الدار وزادو ما يغطي زادو ما يغطي، مابقاش الزنقة انا وليداتي، مابقاش الزنقة انا ولادي مليوح، ما عندي حد، عندنا الله وجلالة الملك هادشي اللي كاين وهادشي اللي كاين، ما عندناش حنا في الزنقة غير الناس اللي عازلنا وراجلي ما عنده صحة وما عندي لا خدمة لا والو، غير الزنقة نخدم في الديور وما عنديش ما عنديش فين نكون، كنطلب من الله ومن المحسنين يعاونوا هاد الوليدات ويعاونوا اختي راه قاعدة في الزنقة هي وليداتها، راه ما كاين لا رحمة ما كاين لا عتقها، راه ما خداماش، راه الغالب الله تا راجلها راه مريض يلاه كان في الطبيب وخرج، كنطلب من الله والمحسنين ومن سيدنا يعاونها يعاون هاد الوليدات ويعاون هاد المرأة راه قاعدة الضيعة قاعدة في الزنقة ضايعة. السلام عليكم اخيتي، عاون اخيتي هاد المسلمة اخيتي، اقسم لك بالله والله شاهد عليا وغدا قدام الله نتحاسبي ما عندهاش، اقسم بالله الا ضاعت هي وليداتها، اقسم بالله الا كتنجز ديك الزاد دابا غير عند واحد الجرع هذا هي ما منات ما جينا الحوايج، اقسم بالله تنجيبهم لها انا اللي عاونها يعاونها غير في هاد الدار هاك، انا الله شاهد عليا شي واحد ما يجيب لها حتى شي حاجه من الحوايج كلشي انا اللي غنجيبه، اللي عاونها يعاونها غير في هاد الشيء، الله يرحم لكم الوالدين، وكنطلب من الله ومن المحسنين اللي كيشوف شي واحد وعنده قلب ذو الرحمه وانساني وكيغير على بلاده وعلى احنا مسلمين كلنا، حتى واحد ما غيدي معنا شي حاجه الا الانسان اللي دار شي حاجه الا فعلت الانسان، الله يرحم لكم الوالدين، شوفوا غير في هاد المراه ووليداتها وشوفوا الدار ما بقاو لها نصرها جمله ببلاش جليش لا حتى حاجه، راه حنا واخا نعيا ونعطيوها راه ما غاتقدناش بصراحه والله شاهد علينا، الله يرحم لكم الوالدين اللي كيشوف هاد الشيء الله يعطيكم السر، حنوا على هادي راه اليوم الدنيا وغدا الاخره وحتى واحد ما كيدي معاه شي حاجه، غير دار شي واحد شي حاجه من القلب ديالو كيحس بها راه مرتاح غدا قدام الله، الله يرحم لكم الوالدين اخيتي.